عايز القوة ولا الحجم؟ وأنهي أحسن فيهم؟ وهل هينفع تدمج الاتنين مع بعض ولا لأ؟ في ناس بتدخل الجيم عايزة القوة ومش مهم الشكل عندها، وفي ناس تانية بتدخل عايزة الحجم والشكل يبقى أكبر. بس اللي مش فاهمينه إن الاتنين بيخدموا على بعض. خلينا نبدأ بأول حاجة، القوة، وبتساوي القوة العصبية. يعني جهازك العصبي بيكون أسرع في تجنيد ألياف العضلات، عشان كده هتلاقي تمارين القوة وزن تقيل وراحة أطول، والتكرارات بتلاقيها من عدة ل5 عدات. تاني حاجة الحجم، واللي معروفة عندنا بالهايبرتروفي، يعني العضلة نفسها بتكبر بس مش شرط تكون أقوى بنفس النسبة. تمارين الحجم هتلاقي تكراراتها من 6 ل 12 تكرار، والراحة من 50 ل 90 ثانية، والوزن متوسط. ودراسة من جامعة تكساس أكدت إن تمرين القوة زود القوة بنسبة 55%، لكن الحجم العضلي زاد بنسبة بسيطة جدا. وتمرين الحجم زاد الكتلة العضلية بنسبة من 30 ل 40%، بس القوة قلت طبعا. لو انت بتدور على القوة بس فهتخسر الشكل، ولو انت بتدور على الحجم فهتخسر القوة. اللي يكسب فيها بجد هو اللي يعرف يدمج بين الاتنين ويبقى عارف هيدخل ده امتى وده امتى.